وصلوني هدول الاغراض من نارو، نارين Beauty، عامله كليبسات للشعر بموتوا، وانا جوي بصراحة جوي هدول القصص. تعرفوني انا يعني شي بحط بيبيونه شي ورده وهيك، فبحب بحب هدول القصص كتير. So رح اورجيكم عليهم. شوف شو cute، شوفوا حتى اللونين مع بعض انه احمر و pink، wow. استنوا نحن نفتحهم هيك. Okay، شوفوا قديش cute طلعوا عن جد حلوين. بس لا عم يغبش، لا تغبش حبيبي، الله كثير cute. Okay رح احط هدول الاصغر على شعري هلا، حنترك هون هدول الميك اب طبعا، بس انا بحطهم موديل، بحطهم موديل، ما خصكم ما خصكم، بحب احطهم موديل انا هيك وهيك. ياي ليكو cute والله كثير حلوين. هي عملنا موديل للشعر سريع. لا عن جد صراحة أفكار خطيرة والله، أنا بحب هيك قصص كثير، وبحس إنه معظم البنات بيحبوا هيك قصص. وهون عنا هي تبع التليفون، بتحطوها على التليفون.